مساء الخير، تحية لكل من يتابعنا. وياكم أخوكم يوسف فراس من قناة كافريو. طبعا شرح زيادة متابعين الفيسبوك، طبعا أقوى طريقة هي هاي. شوف، يعني تقدر خلال ساعة أو ساعتين توصل حسابك أكثر من 3000، بس عشان حسب قابليتك. سوي حسابات وهمية، يعني شرط حتى ما تفتح حسابك بالموقع. هذا الموقع، شوف، تجي هنايا تسجل بالموقع. هاي اعلانات ما عليك بيها. هنا تكتب ايميل وال password مال الحساب. تسوي لك حساب وهمي بالفيس، حساب عادي روسي، اي شيء، اي حساب تسوي وهمي مو حسابك. مثلا هذا، ورا ما كتبت ال password تضغط على هذه get token على مود تحصل على ال token. شوف شو تدوس، مجرد تدوس على الشاشة بكاملة راح ينسخ هذا، تنسخه هو، انت بس تضغط مرتين على الشاشة وراح ينسخ. تعطيه رجوع. شوف هنا تنسخ، تلصق ال token. راح هسه سجل. بس شنو ملاحظة، لازم من تريد تسجل بالموقع بحسابك الوهمي لازم خاله صورة شخصية. تضغط على هاي، لازم خال لحسابك الوهمي صورة شخصية على مود يقبله. شوف شو تسوي هنا، الخطوة المهمة هنايا، هذا الرقم، اعلانات، هذا الرقم تشيله، تكتب ID صفحتك، تلقاه بالجوجل. عشان هذا ال ID مثلا، هذا رابط صفحتك، تنسخه تخليه هنا. مثلا اريد ارشق الي، مو هذا، مو الحساب الوهمي انا. طبعا هذا ID صفحتي، مسوي له اسم، تعطيه انا روبوت. انتبه وركز بالشرح. تضغط على هذه، شوف راح يبدأ يرشق متابعين. وتقدر هسه مثلا، ها هي رشق لي، خلينا نشوف. شوف شوف ايش قد صاروا، شوف ايش قد زادوا. شوف هذه برشقة واحدة، يعني شلون بزيادة واحدة. شو تسوي انت؟ تطي تضغط على هاي log out، يعني سجل خروج، وترجع من حساب وهمي اخر، هم تضغط على هذه، تضغط على هاي، ويعني وتظل تسجل حسب قابليتك. وكل نص ساعة، الحساب الواحد كل نص ساعة يزيد لك، يعني شو اقول لك، يزيد لك يعني حسب احتمال 100، مرات 120، ومرات 50، يزيد لك بس فوق 50. طبعا الشرح حيل، يعني الشرح قوي كلش، يعني الشرح خرافي، يستاهل 1000 like. فاللي اتمناك، اللي اتمناه من عندك، تضغط like للفيديو واشتراك بالقناة اذا ما مشترك، وان شاء الله استفاديت، وفي الله. لا تنسى like واشتراك. في الله.